السلام عليكم متتبعينا الكرام، متتبعي الجريدة الإلكترونية اسفي تايمز. حنا مباشرة معكم في جنوب اسفي في المريسة الثالثة. كما كتلاحظوا معنا خروج حوت غريب إلى في المريسة الثالثة. سبحان الله، هذا الحوت غريب. حوت العنبر. سبحان الله سبحان الله. هذا العنبر ايه؟ سبحان الله، ما باقي ما عارفينش نوع هذا الحوت اللي خرج هنايا في المريسة الثالثة. سبحان الله، وفي خلق شؤون. السلام عليكم. سلام. اللهم بارك.
خويا طلع لي اجبد لك البارح جبنا ما محتاج وصل لي الميساج ديالك البارح سمعت هاي من طافيه البارح جبت لك مع البزار الزوله على البزار وفي كذا يبغي يحكي ديال الشعر مباشرة من جنوب اسفي بالمريسة الثالثة. خروج حوت غريب، ما عرفناش واش عنبر ولا شي حاجة أخرى، ولكن كل واحد اش كيقول. كاين اللي عارف كاين اللي ما عارفش، ما عرفناش بالضبط باش شنو هو هذا الحوت، شنو هو النوع ديالو. سبحان الله. حتى النوع ديالو ما معروف. هذه ورا جات ورا فابريكات، ورا الفابريكات في مدينة اسفي مريسة الثالثة. بخير عليك. ياك السمك ازرق ازرق وحيد هذا السمك ازرق ايوه كلهم عرفنا
لقينا فئة هنايا كتقول انه حوت العنبر، والشي كيقول لك حوت الازرق، وكل واحد شنو هو كيقول، ولكن اللي اختصاصي يفيدنا في هذا الشيء. حنا ما عرفناش هذا النوع ديال هذا الحوت، حوت غريب، ما انا بالنسبه لي ما عمرني شفت بحالو. كنتمنى شي واحد اختصاصي في هذا المجال ديال الحوت ولا ديال الحيتان يفيدنا اكثر. خروج حوت في جنوب مدينة اسفي، وبالضبط في المريس الدالتا خلف معامل تصوير السمك. نوع الحوت ولا شنو الفصيلة ديالو ما معروفاش. كنتمنى شي واحد اختصاص في هذا الشيء اللي يفيدنا اكثر ويعطينا شنو نوع ديال هذا الذوق. سبحان الله سبحان الله. واحد الساعة باش تبان لك قربت منها يا رجال البطالة دابا ديالها. يا عمر في عمره السلام عليكم متتبعينا الكرام، متتبعي الجريدة الإلكترونية اسفي تايمز، مباشرة معكم من خلف معامل تصوير السمك. خروج حوت غريب كنعرفوش الفصيلة ديالو. كنتمنى شي واحد اختصاصي في الحيتان يفيدنا أكثر. درك المد في تصاعد، لذلك الحوت غادي يقرب عندنا الياه. شنو هو هذاك؟ طلع هذاك اللي قدام سي هذاك الدراع ديالها دراع. وسبحان الله هاد الحوت كل واحد كيقول لك هنا، كيقول كاين اللي كيقول لك العنبر، كاين اللي كيقول لك العنبر، كاين اللي كيقول لك الحوت الازرق، كل واحد شنو كيقول، ولكن ما عارفينش النوع ديالو بالضبط. قول لي الطيله اونفاز، قول لي معاها باش كاين قدام راه كناري وبقاش قاعد الاتجاه ديال هذه. كنتمنى شي واحد من الاشخاص يفيدنا اكثر في مجال الحيتان ولا في المجال باش يعرف لنا هذا النوع بالضبط. انا نقرب لكم الصوره باش تشوفوا اكثر. بحال القشره عندها جنوح هنا وجنوح هنا. كتجمع على الشلاحه. دوك العين ما كيتقاد فيها. هذه مثال داخل مستوى. هي ماشي ولا ما هي كتكون هذه. ماشي بحال اش بدلت الجلده. رغم ديك اللون ديالها هي ما بقاش هاد اللون هكا مع التكاسير مع الشرب. بحال كتكون جر.
وهاد الوجبه ما عندناش هنا، هذا تقريبا غتكون شويه من العلو، هذا راه شويه من الصحراء. عندنا الزردة الجانبي اليوم. هادشي اللي قالوا كتجي من اعالي البحار. الموازين العمارة بداو دابا غادي شويه غتبان لك هنا الموازين ما كتوصل. ايش الله. السلام عليكم. نكرر مرة أخرى، حوت غريب يخرج وراء معامل تصوير السمك في المريسة الثالثة في جنوب مدينة آسيا. سبحان الله، مازال ما عرف حتى واحد شنو النوع ديالو. عندك يضرب في الماء. لا تطلع. لا كيعرف في هذه الانواع يمكن يفيدنا، انواع الحيتان يمكن يفيدنا. ما عرفناش شي كيقول العنبر، شي كيقول الحوت ازرق، شي كيقول كل واحد شنو هو الراي ديالو. ما عرفناش النوع ديالو. هو كما كيقولوا جاي من اعالي البحار. مرحبا بك.
عبد الرحمن نعلموا تداخل خرج الله بالتداخل خرج الله سبحانه وتعالى ما يعلم غير الله، هو اللي يعلم بالله الحوت هذا اشنو هو، ما الله اعلم. باش ما عطيكش عطيك الكرش ديالو، ما عطيكش الوجه ديالو باش تعرف من الحوت، عطيك القزيبه ديالها. عندنا المواج كثير باش غادي باش تمشي، كاينين السلطات مالين باش تزعم شويه قدام. نتمنوا من الله تا هي تخرج نعرفوا عليها، تا هي نعرفوا شنو الحوت هذا. نكرر مرة أخرى، احنا مباشرة معكم جنوب مدينة أسفي وراء معامل تصوير السمك في المريسة الثالثة. خروج حوت غريب ما عرفناش النوع ديالو، يمكن شي واحد اختصاصي في هذا المجال يقول لنا شنو هو كاين النوع ديال هذا الحوت. شي كيقول العنبر، شي كيقول الحوت الازرق، كل واحد شنو كيقول. وكنتمناو شي واحد اختصاصي في هذا المجال يفيدنا اكثر. الله يبارك فيك. سبحان الله، هذا الحوت الغريب ما عرفناش النوع ديالو. وفي خلق شؤون قالك بحال الشعر الامام ديالها، لا قدرت تزومي شويه على الراس. سبحان الله سبحان الله، بحال شي شعير ديال شي بنفود. السلطات يتعاونوا ويقدروا كاع الشباب يتعاونوا ويديروا له واحد الحبل، ويقدروا يخدموا تا هما واحد المحرك اللي غادي يجرها ويعرفوا واش من الحوت. ولا كانت الاستفاده راه يستافدوا منها، ما كانش الاستفاده هذيك الساعه راه يشوفوا واش يديروا، يدفنوها وسط الارض. هذا هو الاختيار، باش ما تكونش خالصه على الشاب ولا يراعي الشاب. سبحان الله.
كما كنقرا في الكومونتيرات، كاين اللي كيقول لك العنبر، كاين اللي كيقول لك الحوت الازرق، كاين اللي كيقول حيتان اخرى، ولكن ما عرفناش. وهنايا فين متواجد انا كنسول الناس، حتى الناس ما عارفينش. كاين اللي كيقول لك العنبر، كيقول لك حوت ازرق، كاين اللي كيقول لك العنبر، كل واحد شنو كيقول لك. الحاجه الوحده اللي مشتركين فيها هي جاي من اعالي البحار، اللي كنسمع من كل شيء جاي من اعالي البحار. سبحان الله، هو في خلقه شؤون. تعال يا سامي. أي. هذا هو الأحدث، المهدد السيد هو هذا هو الأحدث، ومهدد بالانقراض. كما قال واحد السيد انه هذا الحوت هو حوت الاحدث المهدد بالانقراض. ياك تقول هذا الشيء على حسب المعلومات اللي عندي بان هذا الحوت هذا كيتسمى بالحوت الاحدب، هو من واحد الفصيله اللي مهدده بالانقراض حاليا في هذا الوقت عندنا دابا. يعني هذه سابقه من نوعها باش هذا الحوت الاحدب غيبان عندنا هنايا في الكوشطه ديالنا هنا، ما عمرها كانت كاع سابقه في التاريخ. وسبحان الله لله في امره شكر. انا عامل شي بحال انا كنت ما عاملش بحال هذه المعلومه انا ديالها سبحان الله. هادشي اللي كيبان لنا ان الحوت الشكل ديالو غريب، ما معروفاش الفصيله ديالو، ما اللي عنده شي اختصاص في هادشي يفيدنا اكثر ان شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. هذا الكون أحدث على حسب الجناح ديالو بدا كيبان. هاي بركة. بركة الضوء.
هيا بالك. وحطينا شويه نفس مرحبا. مع المد كي يتصاعد الا وان الحوت بدا يقرب شويه عندنا هنايا. انا كنتمناو من الناس اللي اختصاصيين في هذا المجال ديال الحوت يفيدونا اكثر في هذا المجال. مباشرة معكم من جنوب مدينة أسفي خلف معامل تصوير السمك، خروج حوت غريب في المريسة الثالثة. ما عرفناش النوع ديالو، شي كيقول لك العنبر، شي كيقول لك الحوت ازرق، كل واحد شنو كيقول. انا كنتمناو الناس اللي عندهم اختصاص في هذا المجال، اللي عندهم مجال في اختصاص في هذا المجال يفيدونا اكثر. كل متتبعي الجريدة الإلكترونية أسفي تايمز، أنا مباشرة معكم من جنوب مدينة أسفي، وبالضبط وراء معامل تصوير السمك، خروج حوت غريب ما عرفناش النوع ديالو. اللي عندهم شي معلومة على هذا الحوت يمكن يفيدونا أكثر. هنايا في المكان
حنا متوازين فيه، كل واحد شنو كيقول. كيقول لك عنبر، كاين اللي كيقول لك الحوت الازرق. والحاجه اللي مجتمعين فيها هي جاي من اعالي البحار، ما عرفناش النوع ديالو، يمكن يفيدنا شي واحد اكثر واكثر. هذاك الجلد ديالها مبينه شحال هو وقفه ولا بحر. اش تما قشره الجراب سبعانه. حطينا قال لي سميتو القرش المسكيوي هذا. واحد غير عطيت قال لي ايش هو الاحسن من البرتقال. هو يقول لي هذه اجمل. بغي يدوش هذا بيدوش. لا ما هيك كنتمنى من كل شيء بارطاجي هذا اللايف باش توصل لصحاب الاختصاص اللي يقولوا لنا النوع ديال هاد الحوت. ما عرفناش، شي كيقول العنبر، شي كيقول الحوت الازرق، شي كيقول لابالين، شي كيقول حيتان اخرى، ما عرفناش النوع ديالو. سبحان الله.
دروكا مع المد في تصاعد ما يمكنش يخرجوها دابايا حتى مع الامواج غتخرجها هي على برا، واللي غتكون خدمة السلطات هذاك الوقت. لا كنتمناو السلامة للجميع، وهذا الشيء اللي اهم حاجة. كما معروف انها ميتة قبل هاد الحوتة وخرجها البحر المريسة الثالثة قبل ما عام تصوير السمك. ما عرفناش النوع ديالها، معناتها كاين واحد التبديل في الملامح ديالها، ما عرفناش النوع ديالها. كنتمناو اصحاب الاختصاص يفيدونا اكثر في هذا المجال. ويا إلى هنا كينتهي هذا المباشر، في مباشر آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.